دوو زاوية بن بس اگش دوو زاوية بورن بشكله نه. كاميرا فوق يعني. اوه تشي بشينگي خال كات كيو بيت گل بيت. اوكي مشكلة نه بشينگي تيتا بيت هات نبره. برام تزاين سكه ما فري خربون نکم بس اکی بوی هات نافری چی که بوی که راه هند عرض وارد. لازم تيجي بيرا طاري بيت هات. مقطعي كلفيري مقطعي دولورها. شارونی نه شارونی بود از اما میدونم که تا شوری خلاص اگه عابينا ديال راسي داخل داخل في تابع ده وصل. تمام ليش يعني انا من هذا الراس هذا ليش لازم من راسي هذا. كل يعرف بكاني بس اغشم روحي منك ورغم كل يعرف بكاني بس اغشم روحي منك ورغم كل شي من اشوفك بدل ما ادفعك حضنك. كل شي اعرف بكاني بس اغشم روحي منك ورغم كل شي من اشوفك. هرجع طلع. هذا طلب مني المخرج يسوي انه غبار بالصاله، انه صاله متروكه بيت مهجور، فجبنا مواد وسوينا الباودر يبين عندنا البيت متروك. طلب الاثاث والفرش والغبار يصير على الاثاث على الموبايلات على مدخل البيت. يا خطير. ادري بيك تخون بي واعرف تكذب علي وش تسوي بقهري اعرف بس احبك مو بدي. حاسب قلبك حبيبي حاسب كل شي يصير واحد وضميره ميت اشتري لاني ضمير. حاسب قلبك حبيبي حاسب كل شي يصير واحد وضميره ميت اشتري لاني ضمير. والله برده توزيع گرتی سیناریو بوده جبری اینگه ایکو مناسب بره به چی سیناریو همین بره و او ثروت بشه هذا چه والا والله برده جنازو دست کتا میزی توزا سحكتها قناة بس قبل بيت شوف سحكتها مو سحكتها تزور. انت راح تجي منا مثل ما هو سوى، راح تفتحين الباب، okay؟ لما تفتحين الباب هذا البيت مهجور، okay؟ بيت قديم، okay؟ كانوا بيه اثنين، واحد يحب الله احباء، okay؟ وصار بينهم مشاكل وافترقوا، okay؟ فمن تدخلين تشوفين الاثاث على الفرش الابيض والتراب بالاثاث والشغلات، فتحسين بحزن لما تفتحين باب، حزن بحزن يعني، فاهمين شلون؟ بعدين تحطين ايدك على اشياء، تتفرجين على المنظر، هو هذا البيت كانوا اثنين بيعيشين يعني يحبون بعض والهجرة، عرفتي شلون؟ فيكون عندك احساس ضايع. اوكي؟ بس بيت اجور سحكتها قانون قديمة كيف سحكتها قانون. Okay، بس انت تفتحين الباب وتباوعين على البيت كله، okay، بعدين راح يقول لك كود حتى تبدين مره ثانيه غير شيء، okay؟ جاهزه انت هسه؟ يلا test. Okay، خلينا نسوي test. أدري بيك تخون بيا واعرف تكذب عليا، وشنو تسوي بظهري اعرف، بس احبك مو بداي. ادري بيك تخون بيا واعرف تكذب عليا، شنو تسوي بظهري اعرف، بس احبك مو بداي. حتى انا بقلبك.